السلام عليكم. اليوم غادي نحضر معكم واحد العسل كيجي رائع، فيه واحد اللمعة ما شاء الله، بدون جليكوز، بدون مسكة حرة، بدون ناباج. مكون جد بسيط، فقط خطوة واحدة وغادي يصدق لكم العسل كيف كتشوفوا في الصورة، وكيجي ثابت في المعسلات في الشباكية، تيبقى ديك اللمعة كتكون في المعسلات وما كي ما تي ما كيزولش. وقبل ما نبداو المقادير وطريقة التحضير، فضلا وليس امرا عملوا لي لايك واشتراك وبارطاج وشي تعليق محفز باش توصلوا باقي الوصفات. ويلا نبداو باش تعرفوا السر ديال هاد اللمعة وديال هاد العسل. يلا نبداو على بركة الله. بسم الله. بالنسبه للمقادير كنحتاجو هنايا واحد 2 كيلو ديال سنيده او قالب ديال السكر. كنحتاجو هنايا واحد الحامضه زولنا ليها الزريعه ديالها. وكنحتاجو كذلك 2 عويدات ديال القرفه يكونوا كبار. هادو هما المكونات اللي كنحتاجو. بالنسبه للماء عندي 2 كيلو تاع السنيده. غادي نحتاجو اطرو ديال الماء ما يعادل 6 الكيسان عنبه كبار ديال الماء. هنايا غادي نبداو على بركه الله. غادي ناخدو السنيده ديالنا، غادي نضيفوها في الطنجرة ديالنا او قالب ديال السكر. نفس النتيجة، يعني تقدروا ديروا السكر او سنيده راه بحال بحال. انا غادي ندير غنكتفي غير ب2 كيلو حيت ديجا عندي العسل. بغيت غير نشارك معكم الطريقة. هنايا كنضيف واحد الحامضة بعد ما قطعناها دوائر وزولنا ليها الزريعة ديالها. كنضيف كذلك العواد ديال القرفة بعد ما كنغسلوهم وكنحيدو منهم دوك الشوائب والغبار اللي كتكون فيهم. ودابا كنزيدو الماء ديالنا اللي هو اطرو اللي كيعادل 6 الكيسان عنبه ديال الماء. بالنسبه للناس اللي ما عارفينش شحال اطرو هما 6 الكيسان عنبه ديال الماء. بالنسبه للنص اطرو هي 3 الكيسان عنبه ديال الماء. صافي. بعد ما كنزيدو الماء ديالنا كنحاولوا نحركو بواحد المعلقه خشبيه. كنحركوا الخليط ديالنا مزيان حتى المهم كنخلطوه مزيان. وكنسدو الكوكوط ديالنا، كنسدوها باحكام وكنحطوها فوق البوطه عافيه مجهده غير كنسمعوا الكوكوط كتصفر. مجرد ما كتصفر الكوكوط ديالنا كنقصوا العافيه لاقصى درجه، يعني كنحطوا العافيه مهيله بزاف مده 45 دقيقه. غير كدوز 45 دقيقه كنحلوا على الكوكوط ديالنا. صافي. كيكون العسل ديالنا طاب بهذا الشكل هذا. باش كنعرفوه طاب الحامض كيكون اللون ديالو كيتغير، كيجي الشكل ديالو معسل على هذا اللون الذهبي. الحامض كياخذ هذا اللون، هنا كنعرفوا العسل ديالنا طاب. هنايا دابا انا شنو غادي ندير هنا؟ دابا انا غادي ناخذ هذا العسل. عندي الكوكوط ديال الكرانيت ما كيبانش فيها اللون ديال العسل، فغادي نحول العسل ديالي لهاد الطنجره هذه اللي كيبان فيها اللون ديال العسل. هذا هو الطبيعي ديال العسل اللي كيديروا الناس كاملين، يعني العسل كيجي عادي هكا. لكن انا باش نعطيكم السر باش يجيكم العسل فيه ديك اللمعه بلا عفوا بدون جليكوز وبدون مسكه حره وبدون مكونات اضافات اخرى، انا غادي نضيف ليه 15 دقيقه اخرى ديال الطياب على عافيه مهيله، مع اضافه واحد الكاس ديال الماء ديال الزهر. هانتوما العسل ديالنا كيف كيكون تيكون بحال هكذايا. هكذا تيكون عسل طبيعي، يعني ملي كيبرد تيولي عسل عادي، اللون ديالو مايل ما مغلوقش. انا بغيتو مغلوق على هكا وبغيتو يجيني ثقيل بحال الشكل ديال الجليكوز. هنا اول حاجه بعدا غادي نحيد هذا الحامض هذا وغادي نخلي العواد، دوك العواد ديال القرفه، حيت مازال غنزيد ليه الطياب. هو راه طاب دابا راه موجود، ولكن انا بغيتو مازال يجيني فيه اللمعه، ديك اللمعه اللي كتكون في العسل. وبغيتو يجيني ثقيل، ما يجينيش هكا، ما يجينيش شويه، حيت دابا راه باقي سخون، باقي ما غيبانش لكم دابا واش باقي ما غيبانش لكم ثقيل. لكن انا هنا غادي نحيد هذا الحامض هذا، غادي نحاول نعصرو وغادي نزولو، وغادي نرجع هاد العواد ديال القرفه للطنجره. وغادي نضيف ليه واحد الكاس صغير ديال الماء زهر، وغادي نرجعو فوق البوطه على عافيه مهيله. ما غاديش نغطي عليه، غادي نخليه في هذه الطنجره هذه، وغادي نخليه 15 دقيقه على عافيه مهيله
حتى كيبان ليا اللون ديال العسل بدا كيتبدل، بدا كيتغلق. هنا ومره كنمسوه كنقيسوه، مره كندوروه، ما كنغفلوش عليه باش ما يتحرقش لينا، لان في هاد المرحله هادي يقدر يتحرق لينا في اي لحظه. خصنا العافيه تكون جد جد مهيله بزاف. ومره نقيسوه، غير كطلع ديك الغليه كنحركوها بالعاشق ديال العود وكتهبط، وكنبقاو حاضين معاه حتى كدوز 15 دقيقه. صافي كنطفيو على العسل ديالنا وكيجينا على لا تكستور اللي بغينا. هنايا دابا هذا العسل العادي اللي كنديرو حنا، اللي كيديرو كاع الناس، ديال 45 دقيقه. انا هنايا غادي نضيف ليه داك العواد ديال القرفه، دوك العواد ديال القرفه اللي زولتلو، حيت غنعاود نزيد ليه الطياب باش يجيني على شكل غليكوز. العسل هذا هو الماء ديال الزهر، كنزيدو عليه وكنرجعو فوق البوطه مده 15 دقيقه على عافيه مهيله باش يرجع ليا غليكوز، تيولي عسل على شكل غليكوز فيه اللمعه، وكيبقى ثابت في المعسلات وفي الشباكيه، وكيعطي ديك اللمعه اللي نتوما كتشوفوا دابا. هانتوما هاد اللمعه هادي كتبقى ثابته في المعسلات. راكم شفتوا معايا الشباكيه اللي درت اللي حطيت في القناه، راه ما شاء الله اللمعه اللي فيها راه بحال الا درتو ليها الناباج والغليكوز، راه ما فيها لا ناباج لا غليكوز لا حتى شي حاجه. طريقه العسل اللي كتخلي المعسلات تيبريو وكتكون فيهم ديك اللمعه، ما شاء الله. ام البنه ما شاء الله. انا حضرته غير بالقرفه والحامض والماء زهر فقط. الناس اللي كيديروا اتاي العسل ما كنصحكمش، لان تعطي اللون وكيبقى العسل مازال ما طايبش، وبالتالي كيتحجر فوق الشباكيه. اي واحد تيدير دوك الملونات العسل انا ما كنصحش بهم. العسل بوحديتو يطيب وكيعطي اللون ديالو. يعني خاصو غير عافيه مهيله. وطريقه الطياب شوفوا ما شاء الله، شوف الطريقه ديال، شوف اللون ديال العسل ولا التكستور ديالو. والناس اللي كيديروا الجليكوز ما كنصحكمش ديروا جليكوز للعسل، لا المسكه الحره تا هو كتحجر العسل. وصلنا لنهايه الفيديو، نتمنى تعملوا لي شي اشتراك وتعملوا لي جيم وبارطاج وشي تعليق محفز، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.